عليكم. اليوم رانا le 7 مارس 2022 بالمناسبة تاع عيد المراة. جينا نشوفوا المرضى، les malades تاع مستشفى احمد بدغري. جينا عند خونا بوزاده، جينا عند ثاني مسيو، وان شاء الله الله يشافيهم ويعافيهم ان شاء الله يا ربي. هذه الجمعية تاع la FOREM، البحث، التطوير والبحث العلمي. جينا اليوم، هذه هي، جينا نشوفوا les malades تاعنا. وفي عيد المرأة نشكروا الممرضات. عيد المرأة نشكروا الطاقم الطبي والطاقم الشبه الطبي اللي راهم قايمين بالواجب ان شاء الله يا ربي. الامراض المعديه. بارك الله فيكم. شكرا للاطباء، شكرا. ان شاء الله نشكروهم كاع، ونشكروا ثاني الطاقم الطبي تاع بنزرجل، الطاقم الشبه الطبي والمدير. نشكروا المدير ان شاء الله باذن الله. الاطباء الوقفة مع ان شاء الله يا رب. شكرا، بارك الله فيكم.